متهيألي عندي فرصة أبدأ معاكي من جديد. سلمى أنا ما عنديش استعداد إني أخسرك تاني يا سلمى. أبداً. أنا مش عايزك تردي عليا دلوقتي. خدي وقتك وفكري زي ما أنت عايزة. إن شاء الله تقعدي سنين. هستنى. أنا بحبك يا سلمى. تسلم ايدك بجد. طب والنبي دقت دي؟ اه حلو قوي. المفروض كنت احط في طبق. ادي لاخوك. انا حسيت ان انا ماسك طبق رز بلبن باكل فيه. خدي سلطه يا عزه. هو اي حاجه بتروح لعزه ليه؟ عشان هي اللي استهلت. عايزين بقى سكينه نقطع السمكه الكبيره دي. ما تنكرش برضو الاكل لما بيبقى مزوق حلو طعمه بيفرق. طبعا. ايه رايك في السلطه بتاعتي؟ أكيد مش أحلى من بتاعتي. أحلى تاتش دوقته في حياتي. بالهنا والشفا يا رب الأكل يعجبكم. بنت عزة الأغنية بتاعت البحر دي كانت إيه؟ غنيها لنا كده. على البحر عايز.